بالتالي الليلة جينا كلنا نيجي نصلي مع بعض، نعزي نفوسنا مع بعض، ونعزي الأسرة معه لفقدان بتاع أبونا الكبير يا فضل الله. في ناس كثيرين بيعرفوه لأنه كان هنا، يمكن كان في جديلة ناس كثير شافوه هنا في كونجا هنا، وأننا القاعدين في البلد هنا بنعرفوه من الصغار. دي الناس الكبار أيام بتاعنا في البلد، ناس بتاعنا ممكن الدفع بتاعهم يمكن بيكونوا ماتوا كتار، هم باسسين يفدروا. دي الناس ربنا دوم عمر كويس. فالأمر ده لما ربنا يدينا له نحن نقول لربنا شنو؟ شكرا. لأنه كلنا دين متمنين عمر زي ده. في زول بموت ربنا بيشيله صغير، في زول ربنا بيشيله ما بيشيل الدنيا ذاته بموت، لكن عمر ده لما زول يوصل عمر زي ده عمر جاي، نحن بنقول لربنا شنو؟ شكرا. انت خلت لنا ابونا ولد عيال، جاب عيال في الدنيا يتربوا، ولده شاف الجداد بتاعه يعني قاموا له ده خلاص الانسان لما يجي يشوف الجداد بتاعه، عيال بتاع اولاده، عيال بتاع بناته، ده زول خلاص ملك، ما خلى ذريه شنو؟ خلى ذريه في الدنيا. فبكون ناس زنانين، نعم بكون في وزن لانه فقدنا زول، لكن نحن دارين نقول لربنا شكرا نجيل العمر بتاع ابونا فضل الله يحيى اللي انت شلته من الدنيا. نصلي عشان ربنا يقدر يتقبله مع جميع الابرار في السماء الروح بتاعه ان شاء الله. اليوم قرايه الذكريات بتاعنا بشجعنا كثير. القرايه الاولى بشجعنا بيدينا نقاط مهم نحن نعرفه. لازم في حياتنا الارضيه نحن لسه العيين، نحن لسه العيين ده لازم نعرف ربنا بيقول لنا شنو في الكتاب اليوم. القراءة الأولى بيقول لنا نحن عندنا 2 بيوت، عندنا 2 بيوت، نحن الموجودين ديل عندنا شنو؟ 2 بيوت، يعني نقدر شنو نعملوا أمنا إلجان. عندنا بيوت، عندنا بيت في الأرض، وعندنا بيت شنو؟ في السماء. ده 2 بيوت اللي عندنا. بيت بتاعت الأرض ده بيت بتاعت شنو؟ بتاعت الجسد. والبيت السماوي ده بيت بتاع شنو يا جماعه؟ بيت بتاع الروح. ده القراءة الأولى بيقول لنا كده. فقال البيت بتاع الدنيا هنا ده بيت بتاع الجسد. الجسد ده لما يموت ينفصل من الروح، الروح لما ينفصل من الجسد معناه الإنسان بيبدل خلاص زي شنو يا جماعه؟ زي هود. الروح ده لما يمشي أنت تبدل زي شنو يا جماعه؟ زي هود. ولا زي بس زي لا يعني ما عندك اي ثاني شنو، ما عندك حاجه ثاني. ده خلاص الروح انفصل وخلى الجسد شنو؟ جسد. الجسد اللي بيفضل ده ربنا بيشيله. ربنا بيشيله ويقول امشي دفنه. نينا بيت بتاعه ده القبر. القبر هنا نشيل الجسد ده نمشي ندفنه شنو يا جماعه؟ في القبر. خلاص ده حياته شنو؟ حياته انتهى كده. الجسم ده بنيره في الوطا خلاص ما في حاجه ثانيه، ده بنيره خلاص. لكن في حاجة مهم، في حاجة مهم نينا جينا له نصلي من أجل اللي هي شنو؟ الروح. الروح ربنا بفصله ده بيمشي وين؟ بيمشي بيت بتاعه على أساس شنو؟ بيت السماوي. وده الغرض دايما نينا نصلي من أجل شنو؟ من أجل زول الماد، من أجل الروح بتاعه. البيت السماوي ده ربنا لما يشيل الروح ده بيشيله طوال بيته شنو؟ بيت شنو؟ بيت بتاع السماء. ده بيت ما بنقدر نسنوه بيدينا. الكتاب بيقول البيت السماوي ده بنقدر نسنوه باليدين، لكن البيت الارضي هنا بنقدر نسنوه باليدين. ولا كيف؟ منو بنافر قبر ولا بنافر؟ ده سنة هنا قاعد نسنه عشان نافر القبر عشان ندفن الجسد. ولذلك الكتاب بيقول لنا نحن عندنا 2 بيوت ده، ونحن لما نجي مع بعض هنا بنصلي اليوم عشان ابونا يحيى فضل الله خلاص اندفن فحياته الارضيه انتهى، لكن الروح بتاعه هنا جاي نصلي من اجله عشان ربنا يقدر يدور بيت شنو يا جماعه؟ بيت بتاعت السماء. والبيت بتاعت السماء انا ما دارين عشان تمشي تعذب ثاني، جسد ده ما بيمشي بتعذب في الوقت هنا، باري في الوقت هنا في القبر هنا، تراب ده مسؤول، جسد ده مش باري. لكن الروح انا دارين يمشي يكون في مال شنو؟ مال الباري.
عشان كده اليوم جينا هنا أيها الإخوة الأحباء نسلم مع بعض، نسلم نجيل الروح بتاع أبونا فضلنا يايا إنه ربنا يشيل الروح بتاعه ده يدي في بيت السماء. البيت لنا بنقدر نصنعه بلا إيدينا إلا ربنا بيقدر بصنعه براو، ربنا بيقدر يدي في مال اللي هو دايره بس على واد بتاعنا. القراءة نمرة 2 يسوع نفسه بيتكلمنا عن المنازل، نفس ده المنازل ده البيوت اللي هنا قاعدين نتكلم فيهم. يسوع قال ما تضطرب قلوبكم، ما تخافوا، ما تضطرب قلوبكم، يعني ما تبرجلوا. نحن لما نسمع خبر الموت إحنا قاعدين نبرجلوا كثير. تلقوا الناس بكوركوا بقى في الواتاب بيعمل حاجات كثير. فلكن ربنا بيشجعنا بيقول ما تضطرب شنو يا جماعة قلوبكم. ما تبرجلوا، لأنه موت ده موت مثير بتاعنا. ما في زي الموت في الدنيا هنا. لأن جينا هنا غرباء في هذا الدنيا. غرباء يعني نحن هنا ده ضيوف. زي ده لما يجي في البيت بقعد معه يومين وبمشي بيته. سهل ما سهل. ها؟ ده نفس الموت بتاعنا. لأن الضيوف. متى ما ربنا يجي نادي زول بشيله. فيسوع قال اليوم ما تبرجلوا في أيام بتاعكم. في السماء عندكم برضه بيوت كتير. في السماء عندكم بيوت كتير. لكن البيوت كتير اللي في السماء ده أنا ماشي أنا بمشي بجهز لكم البيوت ده في السماء. ولما أنا جهز لكم البيوت ده في السماء أنا بيجي راجع لكم. وأنا بشيلكم إلي، ما قال أنا بشيلكم كلكم، أنا بشيل يزول في زمن شنو؟ زمن بتاعه. أي زمن بتاعه أنا بشيلك، لكن أنا بجهز لك شيلوا بيت في السماء. لذلك نحن فاهمين إنه بيت السماوي ده بيت مهم بالنسبة لنا كلنا. كيف نقدر نجهز نفوسنا لبيت السماء؟ بيت السماء ده بالأخطاء بتاعنا بالمشاكل بتاعنا قاعدين نعملوه في الدنيا. نحن لو ما جهزنا نفوسنا قبل ما نموت، ما جهزنا نفوسنا، نحن بيت السماء ده بنقدر نقول ليه؟ لأنه بيت السماء ده بنمشي له لما نكون ناس أبرار، لما نكون ناس نضاف، لما نشوف نكون دائما ناس البتوبوا. ما في زول بيقول لنا ما بعمل مشاكل، ما في زول بيقول لنا عايشة حياة كويس. لأن كلنا عندنا حياة بتنقطع، بنقطع مع بعض، بنعمل حاجات بطال. لكن كيف نقدر نجهز نفسي لبيت السماء؟ البيوت اللي يسوع جهزوا لنا. أنا نجهز بالبيوت، أنا لسه حي، لازم نجهز نفسي كويس. نجهز نفسي بأخلاقيات الكويس. نجهز نفسي بالمحبة. نجهز نفسي بالمغفرة، نغفر أختي وأخوي إذا كان في مشاكل. لما نعمل خطأ نمشي لربنا، نرجع لربنا دائما نقول لربنا أنا أخطأت، سامحني أنا إنسان خاطئ. ده تجهيز للنفوس. نحن لو ما بنعمل زي ده معناه البيوت السماوي ربنا جاهزه لنا ما بنقدر نحسنه. الروح بتاعنا ذاته بيشيلوه لسه برجع في الوطن لأننا ما عملنا حاجات بطال. عشان كده اليوم أيها الإخوة الأحباء جينا الليلة هنا نصلي من أجل أبونا أو جدنا فضلنا يحيى من أجل الروح بتاعه. فضلنا يحيى ممكن نعمل حاجات كتير في الدنيا هنا. أولاده بيقولوا كلام بعدين. ممكن أنا سمعت قصة بتاعه. أنا قلت أبوي الولدني أكبر منه يعني كان ناس معترضين ورا ناس أبوي طوال. ممكن دي الناس كان فراس في البلد، ناس كان عمل حاجات كتير جدا. ناس مشهورين في البلد، أيام بتاعت البلد عمل حاجات كتير. عمل حاجات كتير ممكن كويس، وبرضه عمل حاجات شنو كتير شنو بطال كمان. ده ممكن يحصل حاجات ده. ده ممكن يحصل حاجات ده. لكن حاجات كله اللي عمله الكويس في ثروات بتاعنا ده نينا دارين نقول خلى حاجات الكويس اللي عمله ده أولاد يمسكوه. أنا هذا اللي تربوا معه كمان البيار الطبيعي بتاعه اللي يمسكوا الصفات بتاعه الكويس. كلام بتاعه اللي عمله سمع. أجداد بتاعه كمان اللي يمسكوا حاجات اللي عمله سمع. لأنه في ناس الكبار ده لما يجي يموت ناس برجع شهادة بتاعه ورا. إنسان لما يموت ورا هنا يموت في الدنيا ده ناس برجع شهادة بتاعه ورا. الشهادة لما يرجع ورا ده إما يقول في كلام كاب إما يقول فوق كلام شنو شيء. وأكيد الكلام بتاع أمنا في حاجات كتير
كويس العمل في الدنيا هنا. في ممارسات كثيرة العمل فيها مثال الكويس العمل في الدنيا هنا. هنا نار نقول مثل ده قال أولاده يمسكوا مثل بتاع بمسؤولية. هل يكونوا زيه بأخلاقيات الكويس بأجد الكويس أبوه ما عملوا في الدنيا هنا. وكمان ناس العايشة ما هو عارفين ده مثل هنا اللي يشيلوه من زول العمل الكويس. والكاب هنا نقول لربنا ساميو عافيه من أجل الكاب العمل في الدنيا عشان الروح بتاعنا هنا جانا سالم من أجله اللي يمشي شنو اللي يمشي في السماء.